راغب. ايه. وينك انت يا رجل؟ هون اخي هون. امشي معي، ابوك عاوزك ضروري. خير؟ خير ان شاء الله، بس شكله معصب كثير. ايوه مشان تكمل معي. شرف. شو صاير خير؟ والله ما بعرف، هلا بتشوف. صلي على النبي، صلي على النبي يا ابن الحلال. لك انا امتى كنت استنى حدا؟ كنت اذا بطلب الديب يجمد بارضه. ابنك عم يكبر راسه، ومع مين؟ معي انا ابوه، ابو راغب. ليك لي يا بي. خليك عندك. متوضي؟ ليش السؤال يا بي؟ كسور عينك وانت عم تحكي معي. متوضي؟ هات المصحف يا زيد. ليش المصحف يا بي؟ قل لي انك ما كسرت كلمتي. ما عاشت. راس. قول انك ما دست بيت المغضوب خالك. مين قال لك الحكي يا بي؟ حلوف انك ما خالفتني، وانه كل اللي سمعته انا كذب. ما في داعي للحلفان يا بي. كسر عينك. ما بدي حلفان يا بي. شو؟ أنا لا خالفتك ولا كسرت كلمتك، وخالي ما غلط. لسه لك عين تحكي؟ مشان الله، مشان الله يا أبو راغب. بعد هيك؟ راغب غلط ومنك السماح. صحيح الولد مبال تلتين من الخال، والعاصي خال العاصي. أخي ماله عاصي. بعد هيك؟ سامحني يا أبي، بس كل شيء لأمي. هي رقبتي قدامك، إذا بدك ادعسها حتى ترتاح. انقلع من خلقتي، ما بدي اشوف وشك، ويشهد الله اني غضبانة. لا لا يا ابو راغب، لا تغضب عليه، الدنيا فيها حياة وموت. ما بدي اشوف خلقتك ولا بدي اسمع حسك، واذا الك عين تبقى بالحارة ما رح تلاقي مين يرد عليك السلام. هالبيت ما بدوسه طول ما انا عايش، وان شفت حدا من اهله بتكون جنيت عليهم. وربي شاهد، والقصة بيني وبينك كبيرة، واخر الكلام زيد هو ابني وهو الوريث من بعدي. مثل ما بدك يا أبي، الله يمد بعمرك. يا أبو راغب، ما بدي اسمع حسك، أنا أبو راغب يلي بده يكسر كلمتي لسه ما خلق.